الدعوية سياحية دعوية حيوية نوعية، سياحية دعوية حيوية نوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة، يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي. في اختراق الضاحية، وأسأل الله يعطيكم العافية. الحقيقة بداية نرحب بكم باسم الشيخ الدكتور عبد الله الشهراني المشرف على الخيمة السياحية الدعوية، والشيخ فايز الأسمري، وجميع الطاقم الإداري المشرفين على هذه الخيمة المباركة. وننوه إلى أن هناك الكثير والله الحمد والمنة من المناشط داخل هذه الخيمة، بدءا من خيمة الفعاليات الرئيسية، إضافة إلى خيمة الأشبال، وكذلك خيمة تيوب، وكذلك بنات المعالي، أيضا إلى الخيمة الإعلامية التي تقام فيها دورات إعلامية. أيضا كل هذه المناشط تخص الرجال فضلا عن المناشط التي تخص النساء. وهناك بروشور إعلاني كامل يحتوي على كل فقرات الخيمة بداية من ابتدائها حتى انتهائها يوم الجمعة القادم بمشيئة الله عز وجل. النشاط الذي شاركتم فيه هذا اليوم أسأل الله يوفقكم ويعطيكم الصحة والعافية، هو ضمن الأنشطة التي تقام داخل هذه الخيمة السياحية الدعوية، وتشرف عليها اللجنة الرياضية. أنتم شاركتم في برنامج اختراق الضاحية، إضافة إلى أنكم زرتوا خيمة تيوب، كذلك توجد هناك صالة رياضية، أيضا يوجد دوري رياضي أقيم من بداية الخيمة وسينتهي في الأيام المقبلة القادمة. الآن نترككم مع الأستاذ محمد ميلس ليتم إعلان الفائزين حسب الجدول المتاح له، ثم تتسلمون الجوائز من فضيلة الشيخ الدكتور عبد الله الشهراني، فأهلا وسهلا بكم. أولا بأذكر سردا الأرقام والمراكز كله برقمه بمركزه، بعدين نبدأ من الأول حتى العاشر التكريم. طبعا حصل على المركز الأول رقم 14 عماد حامد نور. المركز الثاني رقم 9 نايف يحيى دعاك. المركز الثالث رقم 8 علي يحيى دعاك. المركز الرابع رقم 15 علي محمد حدادي، للمرة يشارك معنا للمرة الثالثة في اختراق الضاحية ويأخذ المركز الأول علي حدادي. الآن أخذ الرابع. المركز الخامس رقم 16 موسى ناصر العبيدي. رقم 6 المركز السادس رقم 11 فيصل عبده مجرشي. المركز السابع رقم 10 ماجد عبده مجرشي. المركز الثامن رقم 13 حسن أحمد كعبي. المركز التاسع رقم 21 ثامر عبد المحسن. المركز العاشر رقم 3 خالد سعيد الشهراني. ما بعدها بأذكر الأرقام بالمراكز بدون أسماء. الرقم 11 المركز الحادي عشر رقم 38. المركز 12 رقم 28. المركز الثالث عشر رقم 17. المركز الرابع عشر 23. المركز الخامس عشر 25. المركز السادس عشر رقم 19. المركز السابع عشر رقم 12. المركز الثامن عشر رقم 37. المركز التاسع عشر رقم 4. المركز 20 رقم 18. المركز 21 رقم 24. المركز 22 رقم 22. المركز 23 33. المركز 24 34. المركز 25 رقم 20. المركز 26 36. المركز 27 35. المركز 38. المركز 28 39. المركز 29 رقم 29. أنت رقمك 29. المركز 30 رقم 41. مركز 31 5.
المركز الثاني والثلاثين 41، الثالث 30 27، الرابع 30 40، الخامس 30. طبعا نبدأ الآن بتكريم المركز الأول وهو رقم 14 عماد حامد نور، فاز بمبلغ 1000 ريال. تدعو للإرجاف أو طبعا الدخول من هنا والخروج من هنا. منهجها نهج صافي، نهج بنات أسلافي، لا تدعو للإرجاف أو تنعق بالحرية. خيمة أبها الدعوية رقم 9 حصل على المركز الثاني نايف يحيى دعاك. تورطنا والله ورطة. أنتوا تشوفونا كويس؟ تقدم يا شيخ عبد الله، ممكن تقدم معي؟ تقدم شوي بس، جزاك الله خير. حصل على المركز الثالث رقم 8 علي يحيى دعاك، طبعا الشقيق الثاني. كل ملما فله بالحب تحية، فله بالحب تحية. أبها السياحية أبها الدعوية، أبها السياحية أبها الدعوية سياحية. حصل على المركز الرابع رقم 15 علي محمد حدادي، مبلغ 400 ريال. السلام. أبها السياحية أبها الدعوية. قد اشترطت عليه أول ما دخل معنا، قلت لا تأخذ الأول. أبها الدعوية سياحية دعوية حيوية نوعية، سياحية دعوية حيوية نوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية. حصل على المركز الخامس رقم 16 موسى ناصر عبيدي عسيري. أجمل جمعة يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية جمعت بين الإمتاع. حصل على المركز السادس رقم 11 فيصل عبدو مجرشي، واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية، جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي، واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية. أبها الدعوية. حصل على المركز السابع رقم 10 ماجد عبدو مجرشي، بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة. حصل على المركز الثامن رقم 13 حسن أحمد كعبي، ببرامج إسلامية تدعو للهدي السامي وفق الدين الإسلامي، دون غلو هدامي أو أفكار غربية. أبها الدعوية تدعو للهدي السامي وفق الدين الإسلامي، دون غلو. حصل على المركز التاسع رقم 21 ثامر عبد المحسن، خيمة أبها السياحية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية
وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة، يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية. حصل على المركز العاشر رقم 3 خالد سعيد الشهراني. لا تدعو للإرجاف أو تنعق بالحرية، لا تنعق بالحرية. منهجها نهج صافي، نهج بنات أسلافي. لا تدعو للإرجاف أو تنعق بالحرية. خيمة أبها الدعوية، خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. توجد جائزة لأكبر متسابق، فليتفضل. بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة، يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية. أولاها فيصل همه وحداها نحو القمة، وكفاها كل ملمة، فله بالحب تحية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم أحمد سعيد عبد الله الشهراني. نتشرف بمشاركتنا في هذا السباق، وشرف عظيم ان احنا نشارك في هذا السباق، وشكرا للجميع الله يحفظكم. العمر 53 سنة. أبها الدعوية أبها السياحية، أبها الدعوية سياحية دعوية حيوية نوعية، سياحية دعوية حيوية نوعية. أبها لحظة. طيب للكل ها. طيب قبل أن نأخذ صورة جماعية للكل لجميع المشاركين، ندعوكم هذه الليلة إلى محاضرة فضيلة الشيخ الدكتور أنس بن سعيد بن مسفر بعنوان صور من بر الوالدين. كما ندعوكم لزيارة مناشط الخيمة هذا اليوم والأيام المقبلة، فنحن نتشرف بكم وأسعدتمونا في هذا اليوم المبارك، فحيا أهلا بكم. تفضلوا على المسرح الصورة الجماعية. المتسابقين يا إخوان يطلعون على المسرح، تفضل. ما في إلا عدد بسيط من عندنا. أجمل جمعة تفضل. صف واقف والصف الثاني جالس. ببرامج إسلامية جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية. طيب يا إخوان عشان الصورة. جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية. أبها الدعوية، خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية سياحية دعوية حيوية نوعية، سياحية دعوية حيوية نوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة، يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية. جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية.
جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية. أبهى الدعوية، خيمة أبهى الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبهى الدعوية تدعوكم